دكتور وليد رشاد، أستاذ مساعد علم الاجتماع بالمركز القومي للبحوث الاجتماعية والجنائية. مساء الخير يا دكتور. مساء الخير على حضرتك وعلى الساده المشاهدين. بحييك على المقدمه البديعه دي. أشكرك يا فندم. اللي انت انجزت فيها واوجزت الحقيقه، يعني انت غطيت جوانب كتيره وطرحت كلمه جرس انذار، والمصطلح ده انا عاجبني قوي بصراحه، يعني بحييك عليه. أشكرك يا دكتور وليد، ده بس من ذوقك، بس الحقيقة الوضع فعلا يحتاج إلى الإنذار وإلى التنبيه وإلى الاستفاقة، لأنه ما ينفعش نترك شبابنا عرضة لكل التغذية الدموية دي وبعد كده ما ننتظرش الجرائم. دي حقيقه. اولا طبعا الدكتور وليد طرح واتكلم كلام انا بتفق معاه تماما يعني. حضرتك الجرائم دي انا شايف نوعين من الخطاب حواليها. في خطاب او كلام بيقول ان دي جرائم فرديه ودي حاجات بسيطه، وفي خطاب تاني بيهول منها. احنا بنقول يا جماعه اولا عايزين نتجاوز الخطاب ده، لان حته يعني هي جرائم فرديه بس خطيره وبدات تتكرر مره واثنين وثلاثه، فاحنا مش عايزين نقف ونقول انها فرديه ونقلل منها بالشكل اللي احنا ما نواجههاش. صح. ولا عايزين نقول ان هي جرائم ومجتمعنا رايح لمنحدر خطير بحيث لا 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 بالعكس، لا نهول ولا نهون. الله يفتح عليك. احنا بنتعامل مع جرائم حصلت خلال اليومين اللي فاتوا، مع الواقع اللي حصل. صح. الواقع اللي حصل ده بيقول ان احنا عندنا جيل. حضرتك قلت حاجتين مهمين جدا، ان في حاجتين مشتركين، ان هم شباب دي حاجه وان عنف حاجه ثانيه. صح. انا بضيف لحضرتك حاجه ثانيه، ان هم شباب من نوعيه جيل احنا بنسميه جيل زد. جيل زد يعني زد، اللي هم مواليد التسعينات تحديدا، اللي هو سنه بيتراوح الان ما بين 23 ل 29 سنه بالظبط تحديدا. الجيل ده عنده مشكله او عنده مشاكل، احنا ممكن يكون كمجتمع جزء من السبب فيها، اللي هي ايه؟ اولا ده جيل يعني اتربى على التكنولوجيا. صح. جيل على الاجهزه بتاعه اللوحات والالعاب الالكترونيه. جيل ما لقاش القدوه اللي هي قدامه يعني تقدر يمشي وراها ويحقق النجاحات اللي اجيال الالفيه او الاجيال اللي قبل منه حققتها. فانا عايز اعول على الحته دي. القدوه انا لما اجي افتح وسائل التواصل الاجتماعي، هو على فكره جيل يتعامل مع وسائل التواصل الاجتماعي بقوه وبكفاءه وبحرفيه يمكن واكثر من الواقع. بالظبط. فهو عايش في هذا العالم. صح. تجد ان النماذج الناجحه قدامه هي النماذج اللي بتحقق مضامين تافهه، فاصبح ثقافتهم هشه، الثقافه ضعيفه. انا لا اتحدث عن ثقافه الفرد، انا بتكلم على ثقافه جيل. لا عندك حق، عندك حق. ثقافه الجيل بقت ضعيفه. الشاب دلوقتي مستعد يعمل اي حاجه حتى لو كانت مجنونه في مقابل انه يجيب لايكات وترندات وكومنتات على السوشيال ميديا. يعني كلامك هائل هائل هائل، ودي خطوره لما يجي حد وايه، خلي بالك ده بيخرج عن المألوف. ايوه يخرج عن المألوف. وفي اقول لحضرتك حاجه، ده في بعض الناس بتتجه للانتحار عشان يصور الصوره كمحاوله، يقول لك ده مش بيبص لقى نفسه دخل في الجهاد مات، ويخلي يعني بعض زمايله يصوروه على اعتبار ان هو يعني بيحاول ياخد اللقطه زي ما بيقول، او يعمل نوع من انواع التهديد، زي الولاد اللي بياخدوا الغله عشان خاطر يهددوا اهاليهم، بيبصوا يلاقوا نفسهم ماتوا. صح. هذا الامر محتاج نظره وقفه. واحد يخش الفرح يحرق نفسه ويقول لهم طفوني عشان خاطر بيبحث عن ما هو غير مألوف. جيل يبحث عن ما هو غير مألوف. احنا عايزين نعمل وقفه اعلاميه بالاول، وقفه تعليميه، وقفه اسريه. واسمح لي اقول الثلاث حاجات دول. اتفضل يا فندم. لازم الاسره تحط عينيها على اولادها زي زمان. اعباء الحياه كتيره والناس، بس ما تنسيش ولادك في زحمه الحياه. لان العبء الاول اسري. واقول لحضرتك على رابط مشترك بين عديد من الجرائم اللي احنا بندرسها على فكره، السبب فيها هي الاسره، او المتسبب فيها هي الاسره بالاساس. احنا زمان لما كنا نرتكب خطا، وانا اسمح لي بقول زمان، وكنت اروح المدرسه واروح هنا يقول لك العيب مش عليك، العيب على اسرتك. يعني اللي كان بيتحمل الدور الاول، المسؤوليه الاولى هي الاسره. صحيح. ثانيا احنا عايزين نرجع نعلم ولادنا حتى في مدارسنا وجها لوجه، عايزين نتعامل معاهم الوش بالوش، مش عايزين نسيبهم للاجهزه، مش عايزين نسيبهم للادوات التقنيه، مش بنقول لهم يبعدوا عنها، لا، بس يكون في توازن. ده دكتور دلوقتي نادرا ما تلاقي ما ام ولا اب يعرفوا حاجه عن ولادهم، يعرفوا بيكلموا مين ولا بيحبوا مين ولا مصاحبين مين ولا هواياتهم ايه، ولا يعرف عنه حاجه. هو ده على فكره سبب المشكله. حضرتك طرحت مع الدكتور وليد الاسباب النفسيه، انا بطرح معاك الوجهه الاجتماعيه. صح. الاسره، الثقافه نفسها. عايزين كمان حاجه ثانيه،
يعني ده دعوه انا بطلقها من خلال برنامج حضرتك، وانا عارف ان حضرتك اولا حريص على ده معايا. اتفضل يا فندم. ان احنا عايزين نطلع النماذج الناجحه. حضرتك وانت في المقدمه قلت في شباب ناجح، اقول لك وما اكثرهم في مصر. صح. وهوايات والعاب فرديه متميزه وهوايات رائعه ورسامين مظبوط. وفنانين. احنا عايزين نصعد الناس دي، عايزين ان هم دول بقى يبقى الترند بتاعنا وبتاع طيب بص يا دكتور، اللي حضرتك بتطرحه له وجهين. الوجه الاول انا متضامن ومتفق معاك عليه مليار في المية، وهي اظهار النماذج الناجحه، اظهار الشباب القدوه، وتغذيه الشباب بفكره انه عشان تبقى ناجح وعشان تبقى مشهور اعمل حاجه مفيده وحلوه، مش اعمل حاجه شاذه. ممتاز. بس المشكله الثانيه بقى، الوجه الثاني المهم قوي، ازاي امنع التغذيه الدمويه والعنف والبلطجه اللي الولد عايش فيها من خلال الالعاب الالكترونيه والدراما والمش عارف ايه، اللي بيتعرض اليها 24 ساعه في ال 24 ساعه، وهي غذاء روحي له للاسف. اولا يعني انا اتفق مع حضرتك على كلمه الوعي. الوعي ده اهم ما في الامر، ان احنا دلوقتي عايزين نوعي شبابنا. حضرتك بتقول ان احنا عايزين نشوف القوه الناعمه بتاعتنا تقدم ايه. أيوة. اولا خلي بالك، المشكله ان السوشيال ميديا بدات، في ناس بداوا يتفوقوا فيها وبداوا يسبقوا فيها بخطوات، وللاسف المضامين التافهه او المضامين اللي مش مالوفه اللي الشباب بدا يتجه وراها. صح. فاحنا دلوقتي فعلا احنا في معركه وعي، عايزين نقدم المضامين الناجحه. ازاي؟ انا كاعلام العب دورين اتنين. الدور الاول هو ابراز النماذج الناجحه، الدور الثاني هو انا يعني ابعد الشباب ازاي عن النماذج المشوهه دي، اللي هي النماذج اللي بتزيف وعي الشباب. دي حاجه. الحاجه الثانيه ده انا عايز اتفق معاك هنا يا دكتور، انا اسف المقاطعه بس حضرتك بتقول كلام مهم، لانه ودي نقطه انا عايز انصح نفسي وزملائي الاعلاميين بيها، لانه للاسف خلال الفتره الاخيره بعض الشباب اللي عايز يشتهر بطريقه شاذه او استثنائيه او غريبه وبيعمل حاجات شاذه جدا على السوشيال ميديا، انا بفاجئ الاقي مواقع وقنوات بيجروا وراهم ويستضيفوهم. طب ما هو ده اللي هم عاوزينه، واحنا كده كاعلام بنرتكب جريمه. يعني مش عايز اقول لحضرتك يعني الله يفتح عليك. اشكرك. بس يعني مش هقول لك اكتر من كده. لا صح. اللي حضرتك قلته ده هو اللي انا عايز اقوله. يا جماعه يا اعلام، اديني النماذج الناجحه، ومش ما تكتفيش بس، ده انا عايزك كمان النماذج اللي هي غير مألوفه، اللي هي بتاخد اتجاهات على السوشيال ميديا، انت تقومها باسلوبك، عشان احنا عايزين نشد الشباب بتاعتنا، نشدهم كده للساحه اللي هي منطقه الامان او بره الامان بتاعنا، لان هم الامل فعلا. مظبوط. وانا عايز اقول انبه حضرتك حاجه او حاجه مهمه. اتفضل. احنا بنحاول نعملها. اقول لحضرتك حاجه، حضرتك لما قدمت لي في المركز القومي للبحوث الاجتماعيه والبيئيه، انت عارف ان احنا عندنا خريطه مكانيه بنعملها للعنف ولمشكلات الشباب. يعني احنا عارفين المكان ده اكتر مكان حصل فيه انتحار، بنروحه وبندرسه كويس جدا، وبننزل الناس وبننزل الاسر، بنعرف ان المكان ده فيه هجره غير شرعيه، شباب كتير بيهاجروا. عندنا خريطه بالاماكن دي، بنروح عارفين ان المكان ده فيه زواج قاصرات، عارفين. احنا بنحاول نشتغل على الارض، يعني بنحاول نشتغل على الارض كويس. ونكافح. وعلى فكره احنا بدعو من خلال برامج حضرتك كل المثقفين وكل الجامعات وكل مراكز الابحاث وكل لجان الثقافه والقائمين عليها، ننزل بقوافل زي زمان، ننزل الشارع. لا والمهم كمان يا دكتور ان شغلكم ما يبقاش منعزل، يعني الشغل اللي حضرتك بتعملوه الميداني والتقارير والتوصيات اللي بتطلع لازم نستفيد بيها. ولو في حاجه زي ما قلت مثلا مكان فيه انتشار لزواج القاصرات، يبقى ده بتتعاونوا فيه مع المجلس القومي للطفوله والامومه والمجلس القومي للمراه مع وزاره الداخليه، يعني لازم يبقى فيه تنسيق عشان ما يبقاش كل واحد بيشتغل لوحده. وده التوجه، الله تعالى، ده التوجه اللي الان بنحاول نعمل تشبيك وتشبيك. التشبيك ده يكون فعال عشان يجيب نتيجه. واسمح لي اقول لحضرتك على بعض المبادرات الجميله عشان يعني نختم. طب قول لي مبادره واحده بس سريعا عشان الوقت بس يا دكتور. المجلس الاعلى للثقافه، يعني انا عضو في لجنه الثقافه اللي هي فكره الاجتماع والفلسفه. عارف حضرتك احنا متفقين ان احنا مش هنقعد في المجلس كده على المكاتب، احنا واخدين مبادره بخطه عمل في اللي جاي، ننزل الشارع ونروح للناس ونخاطب الناس في الشوارع، في الاماكن، ده مهم في مراكز الشباب، في الانديه، بحيث المثقف ما يبقاش قاعد على المكتب ولا الدكتور قاعد على المكتب. ده المجلس الاعلى للثقافه برضه بياخد المبادره دي في اللي جاي باذن الله، بحيث ان احنا نحاول كل واحد في مكانه
يحاول وانا هختم كلام حضرتك بفكره حضرتك قلتها، فكره تكاتف الجهود او تشبيك الجهود، كل المؤسسات تشتغل مع بعضها صح. هتبقى النتيجه افضل ما كل واحد يشتغل في كلمه جزر منعزل اللي حضرتك قلتها في بدايه الحلقه. انا بحييك وبشكرك شكرا جزيلا يا دكتور، وان شاء الله يبقى لنا لقاء قريب نتكلم فيه بشكل اكثر تفصيلا عن طبعا تشريح للمجتمع والدراسات والابحاث اللي حضراتكم بتعملوها في المركز، اكيد هنستفيد بيها في معركه الوعي اللي كلنا لازم نبقى جنود فيها. شكرا جزيلا. شكرا شرفتني ونورتني دكتور وليد رشاد.